السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم يزن صنبور من قناة عبد الله جهاد. اليوم راح أقدم لكم برنامج لتغيير الأصوات. طريقة استعماله وتحميله سهلة. هلا أنا صورت لكم صوت عشان إذا كنت قاعد بصور مقطع فيديو فتحت البرنامج طوالي، يعني من قبل ما أكون فاتحه من قبل، ما راح يزبط إني أسجل صوتي. فهلا أنا حكيت كلمة وسجلتها. تقدروا تضغطوا على أي إشي. هاي مثلا خلينا نحط هاي هيل، اسمعوا الصوت. تقدروا تستعملوا أي صوت وأول واحدة اللي انتو سجلتوها. هلأ في الجنب جنب كل واحدة وين بدك تحطها، مثلا تضغطوا عليها، يا بتسيفها عندك يا بتحطها لرنة التليفون أو المسج يا بتبعتها. هلا أول واحدة لبعتها، والتانية تسييف، والتانية لرنة التليفون، والأخيرة المسجات أو الواتساب. هلا خلينا نحمله. خليني أحذف لكم إياه ونرجع نحمله. هلا راح يطلبوا مني إني أحذفه، بضغط أوكي، وهلا انحذف طبعا. تكتبوا سكاري فويس تشينجر. خلينا هاي اسمه. هاي طبعا أول واحد. في برامج تانية بس ما جربت هاي. تضغطوا عليه عشان تحملوه، تضغطوا انستول. هلا راح انتظر شوي لانه النت عندي بطيء شوي. تنتظروا حتى يتحمل. انا خليني اوقف لكم الفيديو قبل ما يتحمل. هلا هاي البرنامج اقترب انه يحمل. هلا خلص تحميل، بس هلا راح تطلع لي قائمة وراح ننتظر شوي. نزل البرنامج، تضغطوا كونفيرم. هيو البرنامج طبعا تضغطوا عليه وتضغطوا زر البدء وتضغطوا ريكورد نيو عشان تسجلوا الصوت. ولما تخلصوا تسجيل الصوت تضغطوا على أي مكان في الشاشة وتغيروا أصواتكم. إن شاء الله عجبكم الفيديو، ولا تنسوا السبسكرايب واللايك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.